اياد. السلام عليكم. شنو جاي يسلم عليك؟ سعد سلام. شنو هو مو صاحي انت ليش ما؟ ابو سعد ما سمعت والله. شنو ما سمعت؟ ما سمعت استاذ. يلا استريح، هاي اخر مرة. يلا تليفوناتكم ضموهن. يلا نريد نشرح الدرس. استاذ العفو، هسه شنو قفل تليفوني؟ شو تكمل؟ يلا سعد. ابو سعد يلا هاي. شنو يوم حاضرين؟ لا والله سعد جرب وسعد. شنو جرب؟ اسال. هسه راح اكتب لكم جملة واريدكم تحلوها. يلا نحلها. يلا هسه اعرف لهاي الجملة، الله يطيح حظك. سعد لا لا يلا شوف ذكاءك ونختبر ذكاءك. الله يطيح حظك؟ الله فعل مضارع. يطيح حظك استاذ. الله لفظ الجلاله. طيح حظك انت. ليش انا؟ انت العفو هو هي موجودة هي هنا بس انت طيح حظك. ما ماخذ عليها. هاي استاذ عشان بس جوابه كله خطا. لا السؤال صح. انت جاي عدد اسماء الله الحسنى. الله لفظ الجلاله. الله يطيح حظك استاذ. صح. استاذ هاي كتبنا طالعه موجود. يا محضر يا ما محضر. استاذ ما محضر. ليش؟ استاذ عندنا لعبة العراق. كان لعبة العراق. ما نقدر نحضر. ولا لعبة شكلكم زين. استاذ انت بتحب العراق؟ اي انا ريالي. الله يطيح حظك استاذ. الله يطيح حظك وحظهم، كان لعبوا ويا فيتنام. انتم شو تتجازون؟ لا وعليك استاذ. راح احل لكم المعادلة. يلا حل. راح اكتبها لكم احل. وين؟ جاي احكي بوين؟ استاذ العفو. ذيك الموبايل هسه انا احكي وياك هذا الموبايل، احكي ويا ذاك. اسف استاذ عفو عفو. الساعة هسه انا اعطيكم جملة ثانية، اول ما جيت اعطيكم جملة الله يطيحك حظك انت ما تعرفوني. صح. ما راح اشارككم، ما جاي اجاوز عليكم انا. اي سولف استاذ يلا. اعطيك جملة. انت شو اسمك؟ نسيت اسمك؟ حيدر. حيدر. يلعب حيدر بالكرة. سهل. يلا. سهل. حيدر لاعب ممتاز. هسه يلعب وين ما يلعب في عمامه. يلعب استاذ؟ العب بالهجوم. ما جاء كذا. العب بالهجوم انا، ولا وصلنا طبينا بالطابة احنا، انا العب بالهجوم وبسهوله ما اسجل. شنو بالهجوم؟ لا ما اسجل، مو اناني انا استاذ. اي تعرف. اي انت استاذ بين لاعب مال طاولة. الله يطيح حظك استاذ. هسه اعرب يلعب. اعرب يلعب. يلعب؟ اي. يلعب فعل ماضي استاذ. يلعب، تعرف لي يلعب. ها؟ فعل ماضي استاذ. شنو هي؟ لسه بالماضي؟ بعد استاذ الماضي اهم من الماضي. شنو هي؟ ايش استاذ جملة عدل؟ عندك ماضي جاي تذكرني؟ الله يطيح حظك استاذ. تبي الجملة استاذ؟ انتم هاي الجملة والله قتلتوني بها الله يطيح حظك. استاذ بسحر من مخليك؟ والله حتى لو قلم ما يلمسه. ما يلمسه؟ الله يطيح حظك. الله يطيح حظك. مو عليك استاذ، مو عليك. الله يطيح حظك استاذ. مسحها استاذ. والله ما تلمسه. جرب مسحها. يلا مسحه شنو ما قدرت. هسه مسحت الله ظلت يطيح حظك استاذ. ما عليك. ما عليك استاذ. ليش كاتب انت؟ انه هو كاتب الله يطيح حظك. انت كتبت. لا ما انت استاذ. انا انتم قواعد ما محضرين. اول والله نروح للادب والنصوص. نشوفكم والله. هلا بالشعر. هلا بالشعر. عندنا اليوم الجواهر. والله حيدر يكون حافظ قصيدة. اي استاذ. انا اقراها. اقراها لك استاذ؟ انا اقول لك استاذ الجواهرمية. هسه اي والله هو يعرفه. عارفه استاذ بس خل اتذكره. شنو كان جيرانكم ما تعرف؟ يلا بس خل يشتغل. الجوهر مو هذا يلعب طابة هو؟ جواهر كان هداف منتخب العراق بالتسعينات. وين جواهر الشاعر جاي يقول لك قصيدتي. وين القواح الزين مثلك يوافي. بلكي تطق نعال وطلعني برا. الله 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 الجواهر. الله الله يا جواهر. قصيدة الجواهر يا جدة الخير. يا خير يا خير استاذ. شو يصير والله؟ يعني استاذ مو ومنين يجي الخير من وراك؟ وانا من شفت وجهك ما بي خير. ما نزلت. قاسم اسكت. اسكت محشي؟ راح احشي العصا براسك. هو الزلمة مو عليك استاذ قاسم، مو عليك. خليك اكتب هسه، خل اخلص كتابي. هسه هنا كتبت لكم موضوع. وين انتبه بوي؟ انتبه ذي الموبايل. ما تحكي شنو ساكت؟ كان استاذ ما تحكي. استاذ استاذ كان انت مو قلت له لا تحكي اسكت. كان اذا قلت لك كان انت ليش تحكي وهو ما يحكي؟ استاذ انت قلت له اسكت وهو يخاف منك، مو قلت له اسكت. كان حكي اي احكي شنو عنده؟ عندك اضافات بالموضوع؟ لا استاذ وينك وين؟ الله يطيح انت تلعب بوجي. الله يطيح حظك. شعر شعر بالله صار شنو الشعر مالك؟ هاي قصيدة الجواهر. يا جدة الخير يا أم البساتين، حييت سبحك من بعد تحييني، وإلى آخره بعد تنقصنا ما حافظها. أنا حافظ أول بيتين. أستاذ أنت ما حافظها، أنا شلون أحفظها؟ أحسن يبي كتاب. الله يساعدنا الله يساعدنا على المناهج الصعبة. خلينا نشوف هسه. والله صار اكتب لنا جملة، اكتب لنا، خلينا يكتب لنا جملة. هي خل اكتب لكم حياته. ولد الشاعر الجواهري عام 1900 وش قد؟ يا عفوا يمتى ولد؟ استاذ ليمتى من حدثوا ولا بوبجي؟ استاذ سؤال استاذ جاي السنة ليمتى حدث هذا؟ استاذ اي عندي بوجي عندي بي اس. استاذ عرف الزوم. الزوم اي اعرف. قلت لك ما اعرف. ليش استاذ سيد؟ هسه تعرف الجواهر. اي وين صعب الزوم اعرفه لك استاذ؟ والله اعرف الزوم اذا لحق كبر كتلك الله. شاعر بس قصدي اعمى. اي انا اقول يشوفني ثلاثة. اي ثلاثة. اي هسه انا وين قاعد؟ صف الحارة. صف الحارة هسه قاعد. بسكوت 8. قاسم هاي جملة شنو؟ انت ابو مطايب؟ يا رب يا رب يا رب يسدون الباب، يا رب يا رب واليوم كنا غياب، يا رب يا رب يا رب يسدون الباب، يا رب يا رب. مثل ما قالوا الطلاب الله يطيح حظك استاذ.